مبدئيا كده العقوبه بتاعه دفع، اللائحه بقى بتقول دفع او جذب الحكم الايقاف من 4 مباريات ل8 مباريات. يعني الشناوي مبدئيا كده كان واخد الحد الادنى من العقوبه. طب ازاي يبقى واخد الحد الادنى من العقوبه وتخفض له العقوبه؟ هقول لك ازاي، بس صلي على النبي، صليت على النبي صلى الله عليه وسلم. هي مبدئيا كده سيب وانا سيب. يعني مع ايه؟ يعني انت عامل لي وش وفار ومش فار. طب ما تيجي ننزل لك العقوبه من 4 ماتشات لمباريتين وتفكك بقى من وجع الدماغ ده والكلام اللي ما ياكلش عيش ده. اول هم. تاني هم بقى، وده اللي انا شايفه اهم، ان مصطفى شوبير عنده انذارين والاهلي قدامه قبل ما يلعب الزمالك ماتشين من ضمنهم ماتش بيراميدز. طب لو شوبير خد انذار تالت، مين اللي هيلعب ماتش الزمالك؟ سيحه مثلا او حمزه علاء؟ اكيد لا طبعا، برضك ما فيش خبرات والكلام ده كله. طب انا دلوقتي لو من حكام، لو حكم عنده كرامه ونخوه، يرفضوا يحكموا ويعترضوا على تحكيم مباريات الاهلي، يعملوا رباطيه كده. واحد يقول له حد يطول ده ماتشات الاهلي يا عم في سبوبه حلوه، وبعدين حد يطول يحكم لماتشات الاهلي، ده تاريخ يا عم. هقول لك ما هو كرامتك، انت ممكن في اي لحظه تاخد على قفاك ولا على وشك، وهي معروف ديتها ايه. ده لو في اي دوري محترم على الاقل على الاقل ممكن يتوقف لاخر الموسم او 8 ماتشات، وده اللي كان متوقع. وكله قال لك ما ده نهايه الموسم 5 ماتشات بس. ده فرجاني ساسي لما وقع بس السماعه من الحكم خد 6 ماتشات وطالبه بترحيله. ده شيكابالا بس لما قال لاحمد مجاهد انت اهلاوي انت اهلاوي، دي مش شتيمه، خد 8 ماتشات. ده مش عارف ابراهيم صلاح وهو بيدرب في الدرجه الثانيه ما اعرفش قال ايه، اتوقف في نهايه الموسم. وقصص كتير ولعيبه كتير وايقافات كتير، بس تيجي عند الاهلي وتقول ستوب. صلوا على النبي يا اخواتي صلى الله عليه وسلم. شيروا فولو لايك. سلام.